هل بطارية الايفون 11 برو ماكس اكبر؟ وايضا الصدمة اللي حطتنا فيها سامسونج مع الاندرويد القادم، وبالتأكيد اوبو جابت شيء ما حد كان يتوقع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول للتقنية والعلوم. أبدأها بأول خبر، ورسميا خلاص الناس استلموا الجوالات حقات الآيفون 11 و11 برو وال11 برو ماكس. مع استلامهم الجوالات الإقبال الأكبر كان على فئتين محددة، الآيفون 11 والآيفون 11 برو ماكس، هذا حسب مصادرنا من الطلبات المسبقة اللي صارت في أكبر المتاجر في المملكة. هذا الأمر يعني أنه بالفعل نفس الرتم اللي كان موجود مع الايفون الماضي، فكان الايفون 10R والايفون 10s ماكس هم اكبر اثنين مبيعا. حاليا ما زال الرتم نفس الشيء، اكبر ايفون واقل ايفون هم اكثر شيء يبيعوا. لو تكلمنا عن الاجهزه القادمه من ابل، اوريدي بدا الكلام عليها من الحين، بدا يتكلموا عليها الناس، بيقولون الجهاز القادم في عام 2020 هو اللي اخيرا حيحصل على تغيير جدا كبير من ناحيه التصميم. والى الحين هذا الامر اشاعات، فهذا لا يعني شيء، ولكن هذا الامر المتوقع مع الايفون الجاي. وبطبيعه الحال اشوف هذا منطقي، لانه ثلاث اجيال الحين نفس الشيء، 10 10s وايضا الحين عندنا 11 كلهم نفس الشيء تقريبا من ناحيه الفورم فاكتور وهويه وطريقه التصميم. سؤال وجاء على بالي ودي اعرف رايكم فيه، هل تتاثر الشركات باخبار الاختراقات اللي تصير عليها؟ اي او لا، او يمكن حسب نوع الاختراق. جوجل وتسريبات أكثر عن البيكسل 4 ما بقى إلا يسربوا نص المؤتمر وإيش يصير في المؤتمر والأشياء الباقية في المؤتمر غير الجوال، لأنه الجوال طلع له صور كثيرة، فهذه مجموعة من الصور الجديدة اللي برضه طلعت لنفس الجوال القادم. الجوال حيحصل على الإيماءات، نفس الإيماءات اللي أعلنت في مؤتمر الميت، والجوال نفسه اللي تقدر ترفع الصفحة تنزل الصفحة وتسوي أشياء مختلفة على نفس الجهاز، يعني تشغل فيديوهات توقف فيديوهات بوز وزي كذا. فهذا المؤتمر أكيد حيكون في أمر آخر من جوجل، ومتوقع يكون البيكسل بوك، النسخة الجديدة من البيكسل بوك بشاشة 4K. هل لنا اهتمام كبير للبيكسل بوك؟ أبدا ما أظن، منطقتنا أصلا ما صار لها حضور رسمي لجوجل ومنتجاتها، فكيف يكون عندنا اهتمام لباقي الأشياء حقتها؟ وهالكلام بيجي على أوبو باقي الحلقة. أيضا هواوي مع الخطوة اللي سووها في إطلاق الميت 30 والميت 30 برو، وإعلان شبه رسمي إنه ما حيجينا حاليا في المنطقة حقتنا، فننتظر متى حيصير إن شاء الله الأمور أحسن وتنحل الأمور بينهم وبين إن شاء الله الولايات المتحدة الأمريكية، بين الصين والولايات المتحدة الأمريكية. الصين ممثلة بهواوي والولايات المتحدة الأمريكية ممثلة بأمريكا نفسها، وتضبط الأمور وترجع نشوف الميت رسمي موجود. يا جماعة فعليا لو سويت لكم الحين تصويت وسألتكم إيش رأيكم بالميت 30 برو من ناحية التصميم، عن نفسي بالفعل أشوفه تصميم جدا جميل مميز عن الجوالات الباقية من ناحية الجهة الخلفية بالتحديد. الجهة الأمامية والقذلة والنوتش والأشياء دي كلها ماني مرة متحمس عليها، بس من الجهة الخلفية والألوان اللي جاء فيها شيء مختلف طلعت فيه نفس هواوي عن الباقيين. ما عندهم كاميرا مربعة زي أكثر الجوالات اللي تطلع السنة، ولا جوالات ولا كاميرات طولية من الجهة الخلفية، فقط عندهم الستايل الدائري. سبق وفي شركات نزلت ستايل دائري للكاميرات، ولكن ما حد نزل العدد هذا من الكاميرات ولا الأسلوب هذا في نفس التصميم. فيعطيهم العافية على جودة التصميم وحسن أيضا التصميم، ولكن متتمنى الجوال أيضا يكون عندنا موجود في السوق، الله يسرها يا رب. ولكن في عندهم نظام الهارموني، لازم اتكلم انه حيكون موجود على تلفزيوناتهم اللي برضو اعلنوها في المؤتمر، حتكون على نظام الهارموني او اس، هذا النظام اللي المفروض انه يكون خليفة الاندرويد بالنسبة لهم. ذكرتها سابقا واذكرها مرة ثانية، اتوقع انه هواوي تاخذ منحنى امازون في طريقة تسخير نظام الاندرويد اللي هو الاوبن سورس، المصادر المفتوحة، لوضعهم. فيمكن يصير عندك نفس النظام حق هواوي اللي عليه نفس الطبقة والواجهة الأساسية من هواوي، والمتجر الخاص فيهم اللي استعرضوا المتجر حقهم في المؤتمر، وبالطريقة هذه يضبطوا أمورهم، يقدروا يحصلوا على الخدمات الباقية ويضبطوا أشياء على الأقل بديلة لخدمات جوجل تخلي الناس تحصل على خدمات جوجل. وهذا الأمر اللي ماشي مع الكندل، ننتظر ونشوف، الله ييسرها يا رب العالمين. يعني حرام يصير في المنافسة زي كذا، يصير في شيء غير عادل في المنافسة اللي بين كبار صانعين الجوالات، ولا ايش رايكم؟ وعلى ذكر صانعين الجوالات الكبار، نتكلم على سامسونج وتحديث الاندرويد 10. اعلنت قائمة جوالات ستحصل على هذا التحديث من فئة الجي، فئة الاي، فئة الام، النوت والاس. النوت والاس انصدمت لما شفت انه نسخة 9 ونسخة السنة اللي قبلها نسخة 8 من النوت أو من الأس ما لها ذكر، يمكن يجي بوقت لاحق،
ولكن حاليا في هذه القائمة ما لها ذكر. وأيضا نفس المثل في الوصول التدريجي للتحديثات، هذا الأمر اللي حيكون معاهم، وأكيد حنأكد لكم الوصول أول بأول لمنطقتنا، لأنه احتمال كبير تختلف عن الإطلاقات في المنطقة أو باقي مناطق العالم بحكم اللغة العربية وتواجد اللغة العربية عندنا في هذه المنطقة. ولكن الأمر اللي يتأكد معنا الآي او اس 13 اللي نزل وتم التحديث، أكيد كلكم حملتوا التحديث أو ضبطوا أموركم بيوم 19، فوصل التحديث لنا. هذا التحديث جلب معه كثير من التعديلات والتحسينات في النظام، توصل لك سماعتين على الجوال بلوتوث في نفس الوقت، تستمتع في المشاهدة أنت وشخص ثاني معك على نفس هذا الجوال. طبعا هذه لأنهم استغلوا قدرات البلوتوث 5 على عكس ما بعض الجوالات ما استغلت قدرات البلوتوث 5، وهذا الأمر ممكن على كثير من جوالات الأندرويد اللي فيها بلوتوث من نسخة 5. المهم وأشياء أخرى زي النمط الليلي جابوا توصيلة الماوث واستغلال البلوتوث، الاختصارات صارت أفضل وأحسن، الميوت ما الميوت، فأشياء جدا كثيرة. يعني بالفعل الجوال حتى لما نتكلم على ال11 برو ماكس هذا مثلا اللي جاي في العلبة بنظام 11، حتلاحظ التجربة نوعا ما تختلف معك. فاللي ما حدث يحدث، وراعوا أمور أنكم تسووا نسخة احتياطية، وبالتأكيد تكون عارف حساب الاي كلاود حقك. واذا ما تعرف حساب الاي كلاود حقك وتحتاج مساعده في هذا الامر كله، الشاشه كلها امامكم ارقام الحين لنفس مراكز الدعم حقت شركه ابل، كبشروها ومنشنوني فيها كذا على السوشيال ميديا في اي مكان، ابشروا على اساس ان نشوفها ونصير ندعمكم وتدعمونا. خلينا ننتقل لخبر في العلوم الحين، واتكلم عن السجائر الالكترونيه اللي قاعده تسبب مصيبه في الولايات المتحده الامريكيه وتمنع في كثير من الاحيان. ولكن لو انتقلنا على الهند حنلاحظ انه المصيبه تمتد الى الاطفال، فصارت زي العاده كذا حركه ترند شبابي انه الاطفال نفسهم للاسف يستخدموا نفس السجائر الالكترونيه. سهوله الوصول وايضا رخص السجائر الالكترونيه قاعده تسوي لها سوق موجوده هناك. لا ننسى انه ايضا حكمه كبيره في السجائر الالكترونيه انه المواد اللي تصنع منها نفس الليكويدز السوائل اللي تنحط في السجائر الالكترونيه لها معايير في النقاء والصفاوه، تخيلوا. فهنا كل ما كانت ارخص حيكون نقائها اسوأ، وبالتالي يمكن تضر اكثر من اللي تضر وهي صافيه. فالله يعين الوضع في الهند الحين تنتظر بشكل جدا عاجل يتخذ فيها اجراءات صارمه حول العالم سواء في الهند او غيرها من المناطق، على اساس انه نعرف ما نشوف في طفل ولا نشوف في احد معه سيجاره الكترونيه، ونفتك من الافه دي كلها، تدخين وتدخين عادي. اعتذر منك اذا انت قاعد تشوف انه تقول لا التدخين وما في شيء، اوكي، في اشياء كثيره مرت في حياتي كان بسببها التدخين شيء جدا غلط. ابوي الله يرحمه احد اسباب وفاته كانت التدخين. تبيني ما أكره التدخين؟ عودة للآيفون الجديد بنسخة الماكس، ونتكلم على بطارية أكبر بتقريبا 25%، وهذا الأمر اللي تم تأكيده من التير داون تفكيك الجوال. في بعض المواقع تتخصص في هذا الأمر، تفكك الجوال تفكيك صحيح، ومن خلالها تشوف نسبة البطارية اللي موجودة تقارنها بمثيلتها من السنة الماضية، فلقوا أنه 25% حجم أكبر. السعة التأكيدية النهائية ننتظر أبل نفسها تأكدها، ولكن إلى الحين الأمور جدا كويسة. والمصادر تقول أنها 4000 ملي أمبير، ولكن أبل نفسهم إن يأكدوا هذا الرقم، لأنه عندهم معايير السعة أيضا تتغير، ما هي ثابتة أنه هذه سعة البطارية، لا، عندهم معايير تتغير حسب المناطق، فننتظر منهم التأكيد. ولكن يظل بطارية أكثر 25%، هذا شيء مرة كويس، بالذات لما نتكلم على فئة الماكس اللي المفروض في مساحة أكبر تقدر تضبطها. وعلى فكرة دائما أنصحكم احموا استثماراتكم، الجوالات صارت غالية بشكل جدا كبير. لا أوكي، مسوي حركة معاكم، أي جوال ماكس أي جوال عادي، جد لو أنت أول مرة تشوفها من الجهة الأمامية ما في فرق ذاك كبير، ودائما استثماراتكم حافظوا عليها، غلاف، كفر، بامبر، أي شيء، وحافظ على استثمارك من حقك. مفاجأة ما توقعناها من شركة أوبو، نتكلم على الفوك. فوك هي أحد تقنيات الشحن السريع اللي أوبو نفسها ابتكرتها لجوالاتها، وتقنية قاعدين يستثمروا فيها كثير من الوقت والمال. فنلاحظ أنه كل جيل قاعدين يتكلموا على تقنيات الفوك، ونلاقي بالمجال نفسه حق شحن البطاريات شركات أخرى قاعدة تجيب التقنيات وتلحق بنفس الفوك. اللي صار أنه يقولوا شحن بقدرة 60 واط، وأيضا شحن لاسلكي على جوال قادم بقدرة 30 واط، تقريبا ضعف الوضع اللي موجود حاليا في الشحن اللاسلكي، ويماثل الشحن السريع اللي موجود من سنتين سلكي. الشحن السريع السلكي من سنتين أو من سنة حتى يوازي الشحن اللاسلكي 30 واط. هنا إيش نقول؟ الشحن اللاسلكي صار كفاءته أعلى، أفضل، أحسن، يمكن هو يصير الشيء الأساسي الدوميننت. إذا أنت في جوالك قاعد تشحنه بساعة، أتوقع أمورك جدا كويسة سواء سلكيا أو لاسلكيا. ننتظر نشوف هذا التطور. طبعا أوبو أيضا لهم تواجد رسمي ضخم في المملكة العربية السعودية، بعض الأجهزة موجودة والظاهر موجودة في أكثر من مكان، ولكن نستنى من أوبو نفسه يكون له تواجد أكبر عندنا بإذن الله. التسريب اللي تكلمت عليه في الحلقة الماضية عن الآيباد القادم، وقلنا أنه يمكن يكون نهاية السنة
التأكيد الجديد يقول انه حيكون في شهر مارس السنة القادمة. ايباد بنسخة 2020، هذا الايباد حيحصل على كاميرات بنفس الميكانيزم والموديل اللي موجود على ال 11 برو ماكس، والكاميرات هذه تكون حساساتها موجودة من شركة LG. هل حتحتاج هذا النوع من الكاميرات على الايباد؟ بعض الناس اللي تستخدم الايباد نعم، ولكن مو يمكن اكثر الناس، حكم ان الايباد التوجه حقه دراسي وعملي واكثر من كذا. ولكن يظل الناس اللي يستخدموا الكاميرات اكيد حيستفيدوا منها. نشوف لسه ونتاكد من الامور هذه الى نهايه السنه. واذكركم ايضا زي ما ذكرت الحلقه الماضيه، الشهر القادم اكتوبر هو اللي فيه كم مؤتمر تقني من مايكروسوفت وجوجل وايضا من شركات اخرى، ولكن ما في شيء الضخم الكبير اللي حيجي لمنطقتنا من الاجهزه. خلاص الامور تمام. واخر خبرين اتكلم عليهم، اولهم من ابل والثاني من سامسونج. ابل واستثمار جدا ضخم يتعدى 200 مليون دولار في الكورنينج جلاس، نوع من انواع الزجاج نفس الكورنينج جلاس اللي موجود على طبقات الحمايه وعلى الشاشات. قاعدين يطوروا في نفس منظومة هذا الزجاج اللي ينوضع على الشاشات المستقبل حقها، ويمكن بالتالي أبل من خلال هذا الاستثمار أنها توضح لنا أنه السنوات القادمة حيكون عندهم جوال ينطوي زي ما شركات أخرى جابت لنا إياه. هنا أروح للخبر الثاني والأخير حق الحلقة اليوم عن سامسونج والجوال اللي ينطوي حقهم فولد. شح كبير ضخم في توفر الفولد، فتوفر أول شيء في السوق الكوري، ثم توفر في السوق الألماني بتاريخ 18/19/19، وبعدها كل ما له التوفر أقل وأقل. عندنا في المملكة العربية السعودية متوقع أنه في شهر أكتوبر يتم توفر الجهاز بالسعر الرسمي اللي موجود في كوريا أو في أمريكا، خلينا نقول بحوالي 7500، في كوريا توصل ل 8000 مع الضرائب والأشياء، في أوروبا 8000 وكذا مع الضرائب. عندنا احتمالية ضخمة يصل إلى 10,000 ريال. كذا جبتها بصوت عالي حتى تصير صدمة وما حد يشتريه. نجيب لكم مراجعة نسوي معها مقارنات، ولكن إن شاء الله على وقتها يصير خير. أما من ناحيتي الحين نهاية الأخبار وكل الأخبار، أشوفكم في الحلقات القادمة بإذن واحد أحد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأشوفكم على خير بإذن الله.